جملة تخاف تخاف برشا خوف اما ديما حاسبي. نتكلم ولا نسكت كلامي مو ساعات يبدا كلامي راهو مزمر جمله، كلامي يبدا خايب. تو هكا ولينا نقراو في المكتب تقبل الزح واحد كان الطبلية ما نحيهاش كرش عريانه وحاله حليله، يقول لك جيت يا خويا هاك الابو مش لاهي والام مش لاهي، وخلي بنتي تلبس وخلي مش عارف شنو وتلبس كندادها وتلبس كي وذني. هاي يا خويا طلعونا جيل منيك. هاي هاني تكلمت كلمه. عليه شك بربي، عليه شك، عليه شك، عليه شك، عليه شك يا ربي. تسخان هكا تشوف تكتوبر والدنيا سخونة يا معلم. الله يقدر الخير وكو. إن عليكم ما نبتاش ما نرجعش على الكلاش، عارف ديما بيكم طاير. إن صوتكم ما نسمعش على ظهرك ما نطمعش، شد نفرغ فيك شتاير. حبس معبي بمربيت شوف لي على الوضع اللي قاعدين نشوفوا فيه مش تفرغ فيك مش صاير. تو نن تعنن تعنن. شو تلميذة ماشية تقرا طبلية مهدعة صدرها عريان كرشها عريانة، هذه قراية هذه؟ تو هذا جيل هذا؟ الصبر ليك يا ربي وكاو الصبر. شعنا مش نقول كان الصبر ليك يا رب. والأولياء الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهديهم. مادام يخرجوا في بناتهم هكاك اخويا اللي مش يجي ما تتوقعوش، ما تقولش من بعد شبيها بنتي هكا شبيها هكا. هز الطحين واسكت. خاطر نقص الرجلة سيدي. شكون اللي تكيف، شكون اللي شاخ، شكون اللي بالعود عوج وداخ، شكون اللي يخدم باش يصرف على الكيف، شكون اللي طلع، شكون اللي طلع القحبة الدباغ، شكون اللي عطى زك امك الدخان، وينو ابوك وينو امك. تتكيفي في الله، تتكيفي على التيك توك وتهبطي في الفيديوهات ما شافوهمش عايلتك، ينال بوك وبوصر امك. خويا شليك تعودني يا ذو قسمتو بالله شليك شليك. اذا ما دفعك حصني البيضة mon amour وانا نموت عليك يا غنجة. تونسي مهب الروح وسايب ما يخبش من العام وبس ما تحكمش عليه بالاعدام، يموت وما يبطلش اللعبة، يبورخ ما على بالو بوالو زوالي ما عنده حد. تحشي فيها عليك قالتك ما نخافش من العام وبس، نيك عام هذه مشات نيك يقطعوا لك الفتيلة نتاعك غادي. كان مشيتي هزيتي اختك قريتيها خير الزبي، قطشت انت وياها. يعطيك ان شاء الله فرد. ماما باينة تحب اللعب برشا، انت تحبي ديما تلعب لوتا، انا نلعبولك لوتا وكاو.